sicher ein schwieriges Spiel. It will be a tough game for us. Wir wissen aber auch, dass wir sehr gut spielen können. But we know that we das can haben wir im very Hinspiel good. Gezeigt. And we showed this in the first game. Und wir sind voller Selbstvertrauen, dass wir auch hier ein gutes Ergebnis holen können. And we are full of self-confidence that we are going to make a good result here. احنا عارفين ان هو ان شاء الله هتكون ماتش صعب علينا، لكن احنا عندنا اظهرنا في الماتش الاولاني ان احنا نقدر نلعب كرة كويس، نقدر ان احنا نكون ند قوي، وان احنا ان شاء الله عندنا من الثقة الكافية ان احنا متأكدين ان احنا نعمل ماتش بكرة، هنحقق نتيجة ايجابية بكرة ان شاء الله. طبعا احنا عارفين طبعا المباراة صعبة جدا، واحنا الماتش الاولاني كانش معانا التوفيق، عشان كده احنا الماتش بتاع بكرة ان شاء الله بالنسبة لنا احنا جايين محضرينه كويس جدا، وان شاء الله نرجع بالفوز ان شاء الله. Ich kann das nicht beurteilen, was jetzt, was vorher war. Und, I cannot judge what happened before. Ich weiß aber, dass wir seit dieser Zeit, wo wir jetzt hier zusammenarbeiten, uns sehr gut entwickelt haben. But I know that we have improved a lot since I take the job six months ago. Und wir entwickeln uns immer weiter. And we are going to improve more and more. Und wir haben gute Performances gezeigt. And we showed the good performances. In der Meisterschaft. Und ich denke auch, das letzte Spiel gegen Sundowns, wo wir aus meiner Sicht hervorragend gespielt haben, aber das Resultat dann natürlich nicht gepasst hat. Also we showed a great performance in the World Cup, in the Egyptian League, and in the game against Sundowns already. We played well, but the result was not that satisfied for us. هو كان السؤال عن إلى أي مدى إن موسيماني حقق بطولتين أفريقيا وبعد كده جاب عدي سوارش غير كتير، وده كان السبب إن هو ما قدرش يحقق نجاح كبير وتم تغييره. إلى أي مدى الكوتش مارسيل كولر قريب من فكر موسيماني أو التكتيك بتاع موسيماني اللي نجح قبل كده؟ فمارسيل كولر قال انا ما اقدرش احكم على اللي حصل في الماضي، انا ليا اللي احنا فيه دلوقتي واللي احنا بنشتغل فيه. انا اللي انا اقدر اقوله ان احنا اتطورنا كتير من ساعه ما انا مسكت الفريق، اتحسننا كتير، ادينا ماتشات قويه واداء كويس جدا زي في كاس العالم في الدوري، حتى ماتش سان داونز الاولاني ادينا بشكل كويس جدا على الرغم من النتيجه ما كانت مخيبه لينا، ما كانتش مستحقه من وجهه نظرنا. بالفعل احنا جينا لعبنا هنا مع سان داونز هنا في جنوب افريقيا، وبالنسبه لنا كنا في وقت كتير بيبقى يعني ظروف مش مسامحه ان احنا نلعب في وقت الظهر مثلا بتاع، بس دي مش يعني ماتش علينا وليهم، بس ان شاء الله بكره ان شاء الله هنرجع بنتيجه ايجابيه، وان شاء الله يكون اول فوز بكره ان شاء الله. هو لا ما فيش حاجه نفسيا خالص، بس هو ما فيش حد دلوقتي بيلعب الساعه 3 الظهر دي خالص دلوقتي، لو احنا بنتكلم في بطوله كبيره زي دلوقتي بطولة افريقيا يعني، والناس كلها بتتمتع بالبطولة وتلعب فرق كبار، فرق كبيرة زي سان داونز وفي فريق زي الاهلي، لازم نلعب في جو كويس. احنا بيختاروا على طول ملعب يعني ما بيلعبوش فيه طول السنة، وفي الاخر يلعبونا في الملعب ده، حقه مشروع بتاعه عايز يكسب في الوقت اللي هو شايفه. انا بالنسبة لي برضو انا باجي هنا بلعب على الفوز، ولا بلعبش على التعادل، بلعب على الفوز. في الأول في الآخر هو ظروف ماتش، احنا كده كده إن شاء الله بكرة مركزين ومنحضر الماتش دلوقتي بشكل كويس، إن شاء الله يكون زي ما قلت هيبقى أول فوز لينا بكرة إن شاء الله. Ja, wir hoffen natürlich, dass er ist mittlerweile wieder fit und hat viele Spiele gemacht und das ist in guten Rhythmus, er ist aktuell gut drauf und von daher hoffen wir natürlich für uns, dass er eine sehr gute Performance abliefern kann. احنا سعداء ان بيرسي رجع تاني بدنيا سليم وبيأدي بشكل جيد جدا الفترة الأخيرة، وبنتمنى ان شاء الله بكرة ان هو يقدر يساعدنا ويساعد الفريق بقدراته بإذن الله. Immer noch ein Mannschaftssport und das Team wird entscheidend sein und nicht der Einzelne und die Stürmer können Tore schießen, aber es können auch Verteidiger Tore schießen. كرة القدم لعبة جماعية، حتى لو المهاجم ما بيجيبش جوان احنا عندنا القدره ان خط النص لعيبه خط النص وكمان مدافعين يجوا جوان، كل الناس ممكن تجيب جوان. اكيد طبعا احنا اخر ست نسخ واصلين النهائي، طبعا انت عارف النادي الاهلي على طول في اي بطوله بالنسبه له لازم يوصل ياخد البطوله، بالنسبه له رقم 2
بالنسبه له خرج من البطوله. بالنسبه لنا احنا عارفين ان السنه دي بطوله قويه جدا وكل الفرق مدعمين بشكل كويس جدا، وانا بتفرج على البطوله بطوله افريقيا الفرق اللي موجوده كلهم مدعمين بشكل كويس، والبطوله السنه دي قويه عن السنين اللي فاتت، يعني هي كل سنه بتبقى اقوى من الاول، عشان كده اللعيبه مركزه وعارفه اهميه البطوله، واحنا كلنا مركزين ومحضرين بشكل كويس. طبعا احنا كنا لسه طالعين من ماتشات من كاس العالم ومن ماتشات الدوري والكلام ده كله، بس احنا برضو محضرين خلاص، احنا بقى عندنا خبرات الفتره اللي فاتت دي كلها من ضغط المباريات والكلام ده كله، بس الفرقه عارفه يعني ايه اهميه البطوله بتاعت افريقيا، وبالنسبه لنا ان شاء الله يكون بكره ان شاء الله مكسب لينا ومعانا التوفيق بكره ان شاء الله. Wir haben jetzt noch eine Trainingseinheit und checken dann ab. Also wir sind mit 26 Spielern hier und werden dann aussuchen, welches die besten sind für morgen dieses Spiel. بخصوص تشكيل المباراة الأولى، وهل هيبقى في تغييرات عن تشكيل المباراة الأولى بسبب الإصابات والإصابات الموجودة في فريق الأهلي؟ فكوتش مارسيل كولر قال إن إحنا عندنا تمرين دلوقتي إن شاء الله، بعد التمرين النهاردة هنختار أفضل العناصر اللي تقدر إنها تساعدنا بكرة. إحنا معانا سافرنا ب 26 لاعب وهنختار إن شاء الله بكرة أفضل 20 للمشاركة في قائمة المباراة.